سفيري ورا احلى الكوفة مسلم قا سيدي بهمة راح البي عيا خذها من عيدهم لابن عمه سفيري وراح قاصدها للكوفة تعناها شاف جموع فوق جموع يشرح صدر ملقاها شاف الكوفة كلها ويا تريد حسين مسعاها قال اخذ عهد منكم وانتم صفوف ملتمة مسلم قال انطاني من عدكم عهد لحسين جيت البيعة اخذها برقبتكم اماني ودين وداني ابو الاحرار الكم يا هل الطيبين بايعتوا ابن عمي لو للظالم وظلمه والمسلم يدير العين وهاي الناس محتاره خافت والعهد ما صار شوف الدنيا دواره متسلطة عليها سيوف من الخوف بتاره لا ذمة وضمي وخوف ما عدهم ولا رحمة لا ذمة وضمير وخوف ما عدهم ولا رحمة مسلم حارب أمر شلون ظالم جار ويتعدى وهاي الناس كلها تخاف وبالكوفة بوق الوحدة يفكر قام بأمر حسين والأرض الوطن شيرده وهو مكلف بواجب رقبته مسلم وذمه وهو مكلف بواجب رقبته مسلم وذمه وهو مكلف بواجب هو مكلف بواجب رقبته مسلم بذمه وان دارت الكوفة عليه وصار الماء خطر عالبحر
وصار الماء خطر عالبال بالكوفة صوفة مطلوب مسلم وين قلب هالحال ظل وحده بلا انصار وبعينه دمع من سال سلام معه بارك الله فيك سلام معه لحسين وصاح وتوجه لابو اليمة سلام معه لحسين وصاح وتوجه لابو اليمة الكوفة حربة مسلم وكلها بحي خدمة بجوعة الكوفة حربة مسلم وكلها بحي خدمة بجوعة ومسلم ما يطخ الرأس رغم الألم واللوعه وشوف شلون سخر له ربك للوفطاعه ومسلم حتى يقصدها بهذا اليوم ويسلمه صارت حقه والعدوان كلها تجمع دونه قاتلهم قتال ابطال قاتلهم قتال ابطال والمسلم يعرفونه والمسلم يعرفونه غير الشجاع غير الشجاع البيه ما قدروا يصدونه ثابت عزمه بالايمان مسلم ثابت بعزمه ثابت عزمه بالايمان مسلم ثابت مسلم ثابت مسلم